Alors, récapitulons ce qu'on a fait la dernière fois. غادي نديرو دابا بواحد الطريقة منظمة وملخصة، كلشي غادي يفهم. داكوغ. الوغ كنا قلنا ستاتيستيك في البلوريال شنو هما الاحصائيات، هما لي دوني، داكشي اللي الوغ النتاج ديال الدراسه ديالنا. ستاتيستيك هو كيف ما كتشوف هو لو تيتر، هو العلم اللي هو لونسومبل دي ميثود سيانتيفيك فوالا بيرميتون لو تريتمون، المعالجه ديال هذوك l'interprétation des données statistiques. D'accord. Alors اللي خصكم تفهموا la population. Alors les notions de la population، شنو هي la population؟ هو les individus اللي بغينا نديرو عليهم الدراسه ديالنا، يقدروا يكونوا دو ناتور ديفيرس. علاش انا بغيت ندير الدراسه ديالي؟ بغيت ندرس مثلا على مثلا مثلا في لي زيتر هومان، ندرس على مثلا لي بروف واحد لا فاكولتي، ولا لي ستوديون، ولا لي زومبلويي في واحد لوزين، ولا مثلا المهم بو امبورط. داكوغ. ولا نقدر ندرس على السيارات، نقدر ندرس على القطط، نقدر ندرس اللي بغيتي. داكشي قلنا هنا دو ناتور ديفيرس، نقدر ندرس على دي زوبجي اي حاجه بغيت. الوغ هنايا ليكزامبل les voitures fabriquées par une usine, d'accord, les entreprises dans une grande ville, ou les étudiants d'une faculté. درس على اللي بغيتي، وديما كنحددو كنبريزيزيو، ماشي كاع لي فواتور، لا لي فواتور با ديال واحد لوزين، les entreprises dans une grande ville, les étudiants d'une faculté. d'accord. alors من بعد كتجي لا طاي ديال لا بوبولاسيون. مثلا انا خديت واحد الجماعه ديال لي زومبلويي وقالوا لك حسب لا طاي دو لا بوبولاسيون، كيترمز لها بغونتين. كيفاش هاد لا طاي دو لا بوبولاسيون؟ يعني نحسب لا طاي ديالهم، يعني شحال هما، كنحسب لي زانديفيدو هادو راه 6، دونك غونتين ايغال 6. عقلوا عليها. من بعد كيجي لو كاركتير او فاريابل ستاتيستيك. شنو هي هادي؟ باختصار هو انا جمعت، انا حددت لا بوبولاسيون ديالي، شنو بغيت ندرس، واش جمعت هاد الناس هادو، واش جمعتهم باش ندرس الطول ديالهم، ولا يعني على اللون ديال العينين، ولا على النيفو ديتود ديالهم، ولا علاش هذيك الدراسه. داكوغ. اي فدوك اللي هل تعلم انه وداكشي كيقولك جمعنا شي ناس ودرناهم مثلا على عدد النوم، عدد ساعات النوم ديال كل واحد فيهم. اي دراسه عندها واحد الهدف، انا جمعت هاد الناس علاش، اش بغيت ندير بهم. داكوغ. الو هذاك هو الكاركتير. عندي دي زيكزامبل، انا هاد الناس هادو ولا دوك لي زوبجي ولا دوك الحيوانات، ولا بغيتهم على واحد الهدف. داكوغ. الو هاد الناس هادو نقدر ندرس لو نومبر دونفون. مثلا هاد لومبلويي هذا عنده واحد، هذا عنده جوج، هذا عنده 3، هذا عنده 0، هذا عنده 1، هذا عنده جوج. داكوغ. نقدر ندرس لو جروب سونغان، انا جمعتهم باش نعرف الفصيله الدمويه ديالهم، هذا ا بي او. داكوغ. ما علينا. وهذاك ولا لو نيفو ديتود اكسيتيرا. شنو هي لا موداليتي؟ باختصار لا موداليتي، دابا انا عزلت الكاركتير، انا حددته. دابا مثلا ناخذ لو نومبر دونفون، لا موداليتي هو شحال عندي من شوا فداك لو نومبر دونفون، فداك لو كاركتير شحال عندي ديال الشوا. يقدر يكون عندي 0، يقدر 1، يقدر 2، يقدر 3، يقدر 4، على حسب كل واحد وشحال كيولد. اوكي. مثلا لو غروب سونغان هادي محدده، كاينين 4 ديال لي موداليتي اللي كاينه غير ا و بي و ا بي و او، ما كايناش شي حاجه اخرى. داكوغ. هادي هو لي موداليتي. قالك لي موداليتي دان كاركتير اكس اللي عزلت سون نوتي x1 x2 x3 حتى ل xk. نعطي مثال، عندي واحد لو كاركتير ديال الكولور، لي موداليتي بوف تيتر يعني لو نوار، لو غري، لو روج، لو بلون. عطيت دي زيكزامبل. ليطا سيفيل، مثلا ليطا سيفيل عندي 4 الحالات، يا سيليباتير، يا ماريي، يا فوف، يا ديفورسي، يا ارمل، يا مطلق. دونك لا موداليتي الوغ لو كاركتير راه فهمتو، لي موداليتي هما لو شوا اللي عندي. مثلا هاد لو جروب سونغان غادي يوقف في 4، حيت عندي غير 4 موداليتي اللي عندي. حتى هنايا راه عندي 4، حتى انا حددتهم، حتى هنا عندي 4. داكوغ.
الوغ لو تيب دو كاركتير. كاركتير كاليتاتيف عندي في لو تيب عندي دو، عندي كاليتاتيف وعندي كوانتيتاتيف. كاليتاتيف باختصار يعني ما فيش ارقام، واحد الكاركتير ما فيش ارقام، والكوانتيتاتيف اسم على مسمى فيه ارقام. اوكي، نعطيو مثال ديال هذا الكاليتاتيف. مثلا لو كولور، هذا الكاركتير ديال الكولور فيه نوار غري روج بلون. الوغ هاد لي موداليتي ماشي ارقام. بالنسبه للكاركتير كوانتيتاتيف نقدر نعزل لو نومبر دونفون، سي ان كاركتير كوانتيتاتيف. علاش؟ لقاش عندي مثلا لو نومبر دونفون شنو هو 0 هو 1 هو 2، عندي ارقام. اوكي، الوغ في هذا الكاليتاتيف هذا الكاليتاتيف عندي فيه النومينال والاوردينال. النومينال يعني ما نقدرش نرتبهم، اوردينال ممكن انهم يترتبوا. مثلا ملي عزلت هاد لي كولور ما نقدرش نرتبهم، حيت فحال ما نقدرش نجيب روج هو الاول ونحط الكري. اوكي، كيتحطوا دي كولور وصافي. ولكن مثلا اوردينال نقدر ندير مثلا واحد لا مونسيون ديال واحد ليكزام. نقدر تكون عندي باسابل داكوغ هي لتحت، من بعد منها بيان، من بعد بيان، من بعد تري بيان. اوكي، هادو نقدر نرتبهم. فهمتوا الفكره؟ الوغ عندي دي زيكزامبل، عندي الناسيوناليتي فرونسي، انجلي، الجيريان، هذه دي الناسيوناليتي. عندي جروب سونغان حتى هي ا بي، هادو ماشي دي فالور نيميريك، نيفو ديتود، ايتا دو سونتي اكسيتيرا. كوانتيتاتيف كيف ما قلنا sont des valeurs numériques mesurables. Il y a un adresse 22. Il y a deux types de caractères quantitatifs. Quel caractère quantitatif discret ou quel continu. كيفاش discret يعني ما فيش الفاصلة، يعني هذاك الكاركتير كينتمي لغرونتين، مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. مثلا الكاركتير وهذاك الكونتينو كينتمي لإر. نعطيكم مثال، واحد الكاركتير كوانتيتاتيف ديسكري هو لو نومبر دونفون. هو ديسكري علاش؟ لحقاش الارقام اللي عندي في الموداليتي ما فيهمش الفصيل. عندي كاين اللي ما عندوش الاولاد زيرو، كاين اللي عنده واحد، كاين اللي عنده جوج، كاين اللي عنده ثلاثة، كاين اللي عنده أربعة. اوكي، ما يمكنش شي واحد عنده يقول لي شحال عندك من ديال الدراري يقول لي عندي 4.5، ما يمكنش. اوكي، كاركتير كوانتيتاتيف كونتينيو هي بحال لو بوا، شحال كتوزن 65.5، هذه داخله يعني كاين واحد لانترفال، فهمتيني، دو ار كاينه الفاصله. هادشي اللي خصكم يعني تركزوا عليه. الوغ كيف ما قلنا هنايا لو بوا بحال مثلا لو بوا لا طاي مثلا في 165 بحال هكا، ولاج علاش ماشي كلشي عنده مثلا عندك 20 عام واقفه، عندك 20 عام و5 شهور و 3 ايام و 2 سوايع. داكو الوغ واحد الفكره هنايا باللي كيكون لو نومبر دو موداليتي يعني كبير بزاف، يعني كيفوق 15، كنديرو دي ريغروبمون بار كلاس، كنديرو يعني فوالا كنديرو واحد لي زانترفال. نعطيكم مثال باش تفهموا الفكره. مثلا لو نومبر دونفون، انا خديت لو نومبر دونفون، حتى من بعد غادي ديروا واحد لو طابلو، غديروا مثلا شحال من واحد عنده 0 انفون، كدير باللي راه كاينين جوج من هذوك لي زومبلوي. مثلا انا عندي 100 امبلوي، جوج من هذوك 100 جوج ما عندهم والو. عندي 50 واحد والدين 3. داكوغ، غادي نبدا ندير هذاك ليتود ديالي. ولكن هذاك لو نومبر دونفون راه يقدر يكون صغر من 15، يقدر يكون مثلا هذه 0 1 2 3، ما كاينش اللي غيولد فوق 15. داكوغ، يعني هذيك بعدا. ولكن ملي كتقول لي لاج او لا طاي، راه كل واحد واخا تجمع ما عرفت شحال الطابلو ما ترسموش، لحقاش ما تقدرش ترسمو صافي، لحقاش سي انفيني. شحال ديال لي فالور كاينين، شحال ديال بغيتي غير تدرس مثلا لو بوا، شحال خاصك ديال لي موداليتي. بدا من 20 كيلو، 20 20.1 20 راه سي ار، ما يمكنش. سو غادي دير هذا، غدير مثلا اللي عندهم من 20 كيلو حتى ل 40، وغتنزل اللي عندهم من 20 من 40 حتى ل 60.
اللي عندهم من 60 حتى 80. فهمتوا؟ يعني كديروا هذاك لي كلاس لحقاش لي موداليتي صافي كيكونوا كتار ما يمكنش تتحكم فيهم. الوغ شنو هو ليفيكتيف؟ ليفيكتيف d'une modalité xi noté ni est le nombre d'individus ayant cette modalité. مثلا انا خديت واحد لا موداليتي، مثلا نبقى في لو نومبر دونفون. لو نومبر دونفون غادي ناخدو حنايا، ناخدو غير من 0 1 2 3 4، غنحبسو على حد 4. شحال عندي هنا من موداليتي؟ عندي 5. يعني لو نومبر دونفون 0 1 2 3 4، عندي 5 ديال لي شوا اللي عندي. دابا ليفيكتيف هو شحال من واحد عنده 0، شحال من واحد عنده 1، شحال من واحد عنده 2، شحال من واحد عنده 3، شحال من واحد عنده 4. داكوغ؟ يعني كنبقى نحسب. يعني في هاد لا موداليتي الاولى اللي هي لو نومبر دونفون 0، عندي مثلا 2 الناس ما عندهم 0. ليفيكتيف ديال هاد لا موداليتي هي 5 الناس عندهم ان انفون. لا موداليتي ليفيكتيف ديال لا موداليتي 3 اللي هي لو نومبر دونفون 2، داكوغ، هي مثلا 5 الناس اكسيتيرا. داكوغ؟ ليفيكتيف توتال نوتي ان هو لا طاي دو لا بوبولاسيون. يعني ملي غنجمع دوك ليفيكتيف كاملين راه هما لا طاي ديال لا بوبولاسيون. داكشي علاش درنا هنايا يعني لونسومبل من اي ايغال 1 جوسكا ك ديال لي ان اي ديال لي زيفيكتيف، ملي الا جمعتهم غيعطيوني لا طاي ان. غادي نشوفوا في الحصه اللي غادي تجي من بعد، غادي نديرو نخدموا لي طابلو ستاتيستيك، وغادي نشوفوا دي زيكزارسيس البراتيك. يعني هادشي كل اللي شفنا دابا فوكابولير وهاد السطح كامل غادي ديروه اون براتيك. اوكي؟ بقات لا فريكونس. La fréquence ou proportion, la fréquence d'une modalité xi notée fi est la proportion. Yani la proportion des individus ayant la modalité xi. Et c'est un rapport. Yani غادي يكون normalement il y a yani compris entre 0 et 1 il y a بالبورسونتاج. يعني شحال من واحد عنده داك اللي شحال من واحد عنده لا موداليتي واحد، شحال من داكوغ، ولكن ماشي بلو نومبر دانديفيدو مي بالنسبه. الوغ لا فريكونس او بروبورسيون هي نسبه، يا غتكون ما بين 0 و 1، يعني غتعطيني رقم ما بين 0 و 1، يا الا ضربتها في 100 تعطيني بالبورسونتاج. داكوغ؟ يعني جوج، عندي ليفيكتيف وعندي لا فريكونس. نجيو لواحد لا نوسيون اخرى اللي هي ليفيكتيف كومولي ولا فريكونس كومولي. بكل بساطه دابا هذه غتجيكم معقده، مي باختصار انا ما غاديش نديرها دابا حتى نشوفوا لي طابلو. مي ليفيكتيف كومولي يعني شنو هي كومولي؟ يعني شي حاجه كتجمع مع شي حاجه. داكوغ؟ انا مثلا غادي نقول جمع ليا لي زيفيكتيف يعني لي زيفيكتيف ديال الناس اللي عندهم لو نومبر دونفون صغر من 3. داكوغ؟ يعني شحال؟ يعني شنو؟ يعني صغر من 3 يعني شنو هما لو نومبر، شنو هما شحال ديال الناس عندهم لو نومبر دونفون صغر من 3. يعني خصني يعني شحال، يعني اللي عندهم لو نومبر دونفون 0، اللي عندهم لو نومبر دونفون 1، اللي عندهم لو نومبر دونفون 2، يعني هادو كيتجمعوا. ولا فريكونس نفس الحاجه حتى هي كتجمع. داكوغ؟ كنقولوا مثلا شناهي لا فريكونس كومولي ديال الناس اللي عندهم مثلا لو نومبر دونفون اصغر من 3 ولا شي حاجه بحال هكا. كنبدا نجمع، يعني خصني نجمع يعني شحال اللي عندهم صغر من 3 راه داخلين فيها الناس اللي عندهم 0، وداخلين فيها الناس اللي عندهم دري واحد، وداخلين فيها الناس اللي عندهم جوج دراري. اوكي؟ هذيك هي صغر من 3. الوغ دابا غادي نكونوا كملنا لو فوكابولير. داكوغ؟ الوغ من بعد غادي يكونوا دي فوكابولير اخرين، من هذا هو يعني لا باز ديال لي ستاتيستيك. واحد واحد الكور اللي ساهل بزاف النقاط ديالو. الوغ ما نقولش ماشي بحال probability. داكوغ؟ الصعوبه ديالو ستاتيستيك ساهل، كتحفظ كتفهم كتحفظ كتجيب، هادشي اللي كاين. اوكي؟ من بعد انا غادي يكونوا دي زيكزارسيس كثار باش تفهموا. الوغ à la prochaine.